نقارنوا ما بين دورك في القضية 460 وريم في مكتوب. ريم في مكتوب ودوري في القضية 460 ما بيناتهم 10 سنين. معناتها déjà الزمن بالنسبة لي. برشا قطات، exactement. ما عندهمش، ما فما حتى شيء يربط ما بيناتهم، حتى كان تنجم انت tu sous-entends اللي زوز اشرار هكا، فما زوز ادوار نتاع نساء اللي هما معناتها عندهم un double jeu ويحركوا في خيوط. بالنسبة لي انا ما فما حتى فاصل ما بيناتهم، ما فما حتى حاجة تربط ما بيناتهم. علاش؟ على خاطر c'est pas le même contexte، c'est pas du tout le même scénario، c'est pas la même histoire، c'est pas la même époque، c'est pas la même femme، c'est pas la même comédienne. À part اللي ما نعرفش، معناتها ما فهم، ما نراش شنو ينجم يربط ما بيناتهم en tout cas. سامحني ناديه، انت tu es la seule اللي ما دخلتش في منظومة suite مكتوب. مش ما دخلتش، انا خرجت من مكتوب. J'ai quitté avant la fin. اي voilà، avant la fin. اي، tu es la seule، الناس كل كملوا في الاتجاه هذاك. انا كنت en fait انا ما كنتش، مش ما كنتش نرجع، c'est trop dire، ما كنتش نرجع، mais بيني بين روحي j'ai pas exprimé. بالنسبة لي انا، خاطر quand il y a eu في 2000، في 2011 كي صارت الثوره، ما هو معناتها فما saison ما تعملتش فيها ومن بعد رجعوا. بالنسبة لي انا c'était plus، بالنسبة لي انا فما حاجة تبدلت، ما نجموش نرجعوا وين كنا بالتوالي. معناتها انا من وقتها صاير لي معناتها نوع من الانفصام.